بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعزائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومع التدرب على التعبير الكتابي، اقرأ القصة جيدا ثم املأ الجدول. الطائرة الورقية. في أحد الأيام اشترى شهاب طائرة ورقية من مصروفه، فذهب مع أخته إسراء إلى الحديقة وراح يلعب بها. وفجأة علقت الطائرة الورقية بالشجرة. حاول شهاب أن يخلصها ولكنه فشل، فطلب من أخته أن تساعده. تسلقت إسراء الشجرة وأنزلت الطائرة، وهكذا فرح شهاب وشكر أخته وسمح لها أن تلعب معه بالطائرة الورقية. نقرأ القصة جيدا ثم نجيب على الأسئلة. عندنا هنا شخصيات القصة. شخصيات القصة، من هم الأشخاص الذين تم ذكرهم في هذه القصة؟ ضع علامة في أمام الشخصيات المذكورة في النص. الأب لا، لم يذكر. الأم لا، لم تذكر. إسراء نعم ذكرت، نضع علامة إكس. الذئب لم يذكر. شهاب نعم ذكر، نضع علامة إكس كما هو موضح. عندنا في مكان القصة وزمنها. مكان القصة وزمنها، ضع علامة صحيح أمام المكان الذي جرت فيه أحداث القصة. أين جرت أحداث القصة؟ في الغابة؟ لا. في المنزل؟ لا. المدرسة؟ لا. الحديقة؟ نعم جرت في الحديقة، فذهب مع أخته إسراء إلى الحديقة. إذن المكان هو الحديقة. ضع علامة صحيح أمام الزمن الذي جرت فيه الأحداث. الزمن عندنا هنا في قديم الزمان، لا. في أحد الأيام، نعم. نرجع إلى النص. في أحد الأيام. في أحد الأيام، نعم. عندنا المشكلة. المشكلة، اختر الإجابة الصحيحة وشطب الإجابة الخاطئة. المشكلة شجار بين شهاب وإسراء بسبب الطائرة الورقية. لا، لم يتم شجار بين شهاب وإسراء، إذن خطأ. علقت الطائرة الورقية بين أغصان الشجرة. نعم، المشكلة هي أن الطائرة الورقية علقت بين أغصان الشجرة. الحل، ما هو الحل؟ الحل هو التسلق وإحضار الطائرة الورقية. من ساعد شهاب على إحضار الطائرة الورقية؟ نعم، إسراء. نعم، أخته إسراء. أخته إسراء تسلقت الشجرة وأنزلت الطائرة، وفرح شهاب. إذن لا بد من قراءة النص أو القصة جيدا، ثم يتم طرح أسئلة، مجموعة من الأسئلة على التلاميذ. معرفة أشخاص القصة، مكان القصة وزمنها، المشكلة والحل، ومع مشاركة جماعية للتلاميذ وتوزيع الأسئلة على كل التلاميذ حتى يكون هناك تجاوب في القسم. إلى هنا أعزائي التلاميذ،
أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.